والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل كل وصحب كل أجمعين. اللهم افتح علينا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الإمام الهمام ابن القيم الجوزية في كتاب هذا الذي أسماه تهذيب مدارج السالكين، وقد وصلنا إلى صفحة 887، وقد عنون بحثه اليوم بقوله: رخصة إقامة شرطها النقاء. ونحن بارك الله فيكم نتكلم عن منازل إياك نعبد وإياك نستعين، أنزلها منزلة الصفاء القلبي والصفاء الروحي. ولذلك قيل: من أعطي من الصفاء نصيبا أعطي من المحبة نصيبا، لأنه كلما صفى القلب وصفت النفس كانت لها معرفة بالله تبارك وتعالى. وكما ذكرنا سابقا أن الصفاء هو خلو النفس من الأكدار وخلوها من السوى، أن تصفو نفس الإنسان من الأكدار وما يحيط بها من الأخطار. لذلك صفاء النفس مطلوب في العبادات، في الطاعات، في الأذكار، أن يخلص الإنسان لربه تبارك وتعالى. ولذلك ذكرنا فيما مضى أن سيدنا إبراهيم عليه السلام لما أمره الله عز وجل بذبح ولده، وهذا امتحان وابتلاء واختبار، لولا صفاء روحه ونفسه من الأكدار لما سلم للواحد القهار بأن يطيع أمر الله تبارك وتعالى في ذبح ولده. لهذا خصه الله عز وجل وقالوا: فديناه بذبح عظيم. الشاهد الإخلاص والصدق والصفاء وصفاء الروح وصفاء القلب من هذه القدرات يخصص الله عز وجل بعض عباده بهذه الكرامة، كرامة الصفاء والوفاء. هو حقيقة إذا أردت أن تلخص كلمة الصفاء تستطيع أن تقول عنها إنها اندراج حق العبودية في حق الربوبية. شرط أن تكون خالية من الأكدار ومن الأخطار ومما يكدر صفو هذا القلب. ولهذا تذكرون أن ربيعة الأسلمي رضي الله عنه الصحابي الجليل الذي ذكرنا أنه كان خادم النبي صلى الله عليه وسلم يهيئ له وضوءه، وكان خادمه ليلا نهارا. قال له: سلني يا ربيعة. قال: أمهلني يا رسول الله. فباليوم التالي قال له: أسألك مرافقتك في الجنة. معنى الحديث قال له: من دلك على هذا؟ يعني اسأل شيء عظيم. إلى أن قال له صلى الله عليه وسلم: أعني على نفسك بكثرة السجود. وفي الدروس الماضية ذكرنا أن علو الصفاء هو الوصول إلى درجة المعرفة، والمعرفة هي حقيقة العلم بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال الإمام الجنيد سيد الطائفتين رضي الله عنه: علمنا هذا مقرون بالكتاب والسنة. ومر معنا أن أبا سليمان الداراني رضي الله عنه، وفرج عن إخواننا في داريا، لأنه داراني نسبة إلى داريا، فقال: أمرنا هذا مشتبك بالكتاب والسنة، يعني مربوط بالكتاب والسنة. إذن ترون كيف أن المؤلف رحمه الله رد أمور الصفاء إلى العلم، إلى المعرفة، إلى الإخلاص لله تعالى في العبودية. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهل الصفاء والطاعة. لذلك قال الآن: ومن الصفاء صفاء الحال،
والحال كما ذكر أهل اللغة أن صاحب الحال لا يكون إلا معرفة. تقول جاء رجل ذاكرا، فهذا الرجل معرفة. لما؟ لأنك ذكرت الحال بعده ذاكرا. أو كما تقول رأيت العالم خطيبا، فالخطيبا حال، وهكذا. فالحال أو صاحب الحال لا يكون إلا معرفة. ولذلك الله ومن الصفاء صفاء الحال، وصاحب الحال معرفة. والحال فضلة منتصب كما قال الإمام مالك رضي الله عنه. لذلك قال والحال ثمرة العلم. أرأيتم كيف أنه تدرج من الصفاء إلى الحال إلى العلم. حياة المسلم المؤمن لا تستقيم إلا أن يكون عالما. يكون عالما أو متعلما أو سائلا، ولا تكن الرابعة فتهلك. فالعلم هو باب كل خير، والإنسان عليه أن يتدرج في العلم حتى يصل إلى ما يرضي الله تبارك وتعالى، لأنك كلما تعلمت كلما ازددت يقينا بالله تعالى. ولا يصلح حال إلا بصفاء العلم المثمر له. شبه العلم بشجرة زرعتها، اعتنيت بها، أثمرت هذه الشجرة، تدلت ثمارها، تستفيد من هذا العلم. وعلى حسب شوب العلم يكون شوب الحال. وإذا صفى الحال وجد العبد حلاوة المناجاة. هذه الخلاصة. هذه الخلاصة. كلما صفى الإنسان تدرج في مسائل العلم، وإذا ثبت العلم في قلبه ونفسه حلت أو ذاق حلاوة المناجاة بين يدي الله تبارك وتعالى. فهذه الدرجة تختص بصفاء الحال كما اختصت الأولى بصفاء العلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. فاتحة ميلة. فمتى صفى له حاله من الشوائب خلصت له حلاوته من مرارة الأكدار، فذاق تلك الحلاوة في حال مناجاته. فلو كان الحال مشوبا مكدرا لم يجد حلاوة المناجاة. والحال المستندة إلى وارد تذاق به حلاوة المناجاة هو من حضرة الأسماء والصفات بحسب ما يصادف القلب من ظهورها وكشف معانيها. كما هي عادته يذكر لنا كلمة. يعني أولا قال ومن الصفاء صفاء الحال، يشرح هذه العبارة وهذا المعنى، لأنه ذكر أنه من صفت حاله من الشوائب، يعني من الأكدار ومن كل شيء يحيط بقلبه، عندما تصفو له حاله من الشوائب عند ذلك تحلو له المناجاة، كأنك تتذوق الحلاوة. ليه؟ لأن القلب صفى من هذه الأكدار. ونحن ذكرنا سابقا أن القلب هو محط نظر الله تبارك وتعالى. لهذا إذا كان هذا الحال المتعلق بالعبد مستند إلى وارد، يعني الواردات التي ترد على القلب كثيرة، منها يعني نظر الله تبارك وتعالى فيها، عند ذلك يذوق حلاوة المناجاة، يعني يستلذ بالطاعة والعبادة، يجد نفسه أنه حاضر بين يدي الله طاعة وعبادة بحسب ما تكون الموارد على قلبه. فكلما صفى القلب من الأكدار
كلما تدفقت عليه الموارد فيشعر بحلاوة الطاعة والعبادة. طيب، فمن ظهر له اسم الودود مثلا وكشف له عن معاني الاسم ولطفه وتعلقه بظاهر العبد وباطنه، كان الحال الحاصل له من حضرة هذا الاسم مناسبا له، فكان حال اشتغال حب وشوق ولذة مناجاة لا أحلى منها ولا أطيب، بحسب استغراقه في شهود معنى هذا الاسم وحظه من أثره. يعني تعلمون أنه لله تعالى 99 اسما من أحصاها دخل الجنة، وهذه الأسماء فيها اسم الله الأعظم. وبعضهم ذكر أن اسم الله الأعظم هو الودود. الودود هو اسم الله الأعظم، ولكن اسم الله الأعظم حقيقة بحسب ما يخصك الله عز وجل به. يعني لما سئل النبي عليه الصلاة والسلام من السيدة عائشة قرأت آية الكرسي. آية الكرسي هي الجزء الثالث في سورة البقرة، الجزء الثالث الآية الثالثة، قال فيها اسم الله الأعظم. واسم الله الأعظم بحسب الروح والصفاء القلبي الذي يعطيك الله تعالى إياه. في ناس يتمسكون بكلمة الودود. الودود هو يعني الشيء الحبيب، الشيء العزيز، مأخوذ من المودة، مأخوذ من المودة والوداد. بينك وبين الله يوجد وداد، ولكن يخالف ذلك عن مجانسة الود لوده والحبيب لحبيبه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. هذا الوداد يجعل لك صديقا صالحا طيبا تتمسك به. ونحن بحاجة لأن نتمسك بالصديق الودود الصادق. والنبي صلى الله عليه وسلم حثنا على مصاحبة أهل الله وعلى مصاحبة الصالحين. مثل صديق الصالح وصديق السوء كحامل المسك ونافخ الكير. يعني النبي عليه السلام حثنا. ولذلك قال الشاعر: إذا المرء لا يلقاك إلا تكلفا فدعه ولا تظهر عليه التأسفا، ففي الناس إبدال وفي الترك راحة وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا، فما كل من صافيته لك قد صفى وما كل من وافيته لك قد وفى. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة فلا خير في ود يجيء تكلفا، ولا خير في خل يخون خليله ويلقاه من بعد المودة بالجفا. سلام على الدنيا إن لم يكن فيها صديق وفي يصدق الوعد منصفا. هذا الوداد. الله، نحن بيننا وبين الله يوجد مودة، ولكن ليست هي مودة كما قال أهل الإلحاد والعياذ بالله ووصلوا إلى الاتحاد والحلول. لا، حاشا لنا لله عز وجل أن يتصف بهذه الصفة، بل نحن بيننا وبين الله مودة طاعة، مودة عبادة، مودة ذكر. يعني لما قال الله تعالى: أنا جليس من ذكرني، هذه نعمة المودة. أنا جليس من ذكرني، يعني أتطلع إلى من ذكرني فأقبل منه ذكره، وهو معكم أينما كنتم. هذا مجانسة ومجالسة، ولكن هذه المعية معية علم، وهو معكم بعلمه. هذه الآيات أو الأحاديث الواردة طبعا نحن نؤولها، لأن أهل العقيدة قالوا: وكل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها، ومذهب السلف أسلم ومذهب الخلف أحكم. هذا تناوله أهل العقيدة في توجيههم وإرشادهم. فإذا نعود فنقول إنه قال: فمن ظهر له اسم الودود عاش بروح طيبة لها صلة بالله عز وجل،
صلة